عمو؟ ايه تمام. يلا على السيارة يا اولاد. يلا السلام عليكم عمو. عمو لا، هي بتعطي عمو. عمو لا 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 تاخذهم. عمو الله يوفقك، هدول الي، الله يخليك. عمو عمو الله يخليك يا عمو، هي بتعطي عمو. يلا خلينا نروح. الله. في زمن أصبح الكل ظالم في مكانه، من يأكل حق اليتيم يظلم ولا يبالي، من يؤذي الناس بلسانه أو بيده يظلم ولا يبالي. اطلعوا على السيارة، يلا اطلعوا بسرعة. هي حق كل بضاعتك، هدول رح احطهم من عندي يا رب. تفضل. خذي يا بنتي، هي بضاعتك جبنا لك اياها، تمام؟ بعناها بضاعتك البرطان كله واشترينا لك فيه هذول وجبنا لك اياهم حتى تبيعيهم اكثر، تمام؟ تفضل يا بنتي، هذول مني لك كمان. يعني انت اخذتهم لتبيعهم عمو؟ هي يا عمو، انا اخذتهم حتى ابيع لك اياهم. تفضل يا عمو. الله يرزقك يا عمو. الله يسلمك يا بنتي. يلا يا اولاد اطلعوا على السيارة، اطلعوا على السيارة. ما بتحتاجي يا بنتي، انا بيتي باخر الشارع، بتجي لعندي واللي بدك اياه لعيونك، تمام؟ تمام يا عمو. يلا السلام عليكم. الحمد لله، ان شاء الله كل الناس تتعلم تعمل هيك وتساعد غيرها حتى ما يضل ولا فقير بقى. الله يرزقك يا رب ويفتح ابوجك. تمر، فواكه، مي. اللي وصل لهون من الفيديو بتمنى منه يثبت وجوده تحت بالتعليقات بكلمة ما شاء الله، أو تصلوا على الحبيب محمد. لا تنسوا تصلوا على الحبيب وتشاركوا هذا الفيديو في كل مكان. ربي يسعدكم.